كل المحاولات لإقناع سلمى بالتلوين فشلت. سلمى بتعاني من مشكلة في النظر؟ لا أبداً، الحمد لله نظرها كتير منيح. حتى لما كانت تروح على الحضانة كانت عم تلون بطريقة كتير طبيعية. أنا آسف، ممكن يكون الموضوع وراه عامل نفسي، جو معين في البيت؟ إطلاقاً، نحن بأحسن حال. سلمى حبيبتي، أنت عن جد ما بدك تلوني؟ ايه فعلا ما بدي لون، واصلا شو مستفاد يعني من التلوين؟ مشان تعرفي وتشوفي الدنيا الصح وتوصفيها صح يا حبيبتي. سلمى حبيبتي، أنت زعلانة شي من معلمة الرسم؟ لا مو زعلانة منها، بس زعلانة إنها عم تضيع وقتها بشي مو مفيد، وأصلا أنا بحب الدنيا بالأبيض والأسود. في البدء كان الأبيض والأسود. أجبر صناع الأفلام على هذا لأسباب تقنية، وحين بدأت السينما تتطور في رؤيتها للعالم بعيداً من ثنائية الأبيض والأسود وصراع البطل الطيب والخصم الشرير على البطلة الجميلة، تطورت أيضاً رؤيتها للألوان وسعت لترينا الدنيا على حقيقتها. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن الألوان في عالم الفن السابق. أولى محاولات ظهور الألوان في السينما كانت في عام 1895 حين تم تلوين مشهداً استعراضياً بشكل يدوي في فيلم قصير صامت لم تتجاوز مدته 45 ثانية، لينبهر الجمهور بمشاهدة الألوان على الشاشة لأول مرة مع فيلم أنابيل سيربنتين دانس. بالرغم من قصر مدة الفيلم كان تلوين كل لقطة يدوياً شديد الصعوبة وباهظ التكلفة، ومع ذلك تكررت هذه التجربة في فيلم رحلة إلى القمر للمخرج جورج ميلياس، حيث صدرت نسخة ملونة منه تطلبت توظيف العشرات من عاملات التلوين لإنجاز هذه المهمة الصعبة. استمرت تجارب التلوين اليدوي وتطورت عبر السنين حتى وصلنا إلى عام 1924 مع فيلم جريد لنرى لمعان الذهب بلونه المميز ونحن نتابع قصة عامل سابق بأحد المناجم، ومع نهاية الفيلم وزيادة طمع البطل يكسو اللون الذهبي الشاشة بكاملها لينقل للمشاهد معنى سيطرة الطمع على حياة البطل بالكامل. دخلت السينما بعد ذلك مرحلة صبغ الفيلم في المعمل أو ما يعرف بعملية التنتينج أند تونينج، حيث يتم صبغ الفيلم كله بلون واحد ويتم نقع خام الفيلم بعد التصوير في مادة خاصة في المعمل لتعطيه لوناً مميزاً. يعني حين تغمر الفيلم في النحاس فأنت تعطيه اللون الأحمر المائل إلى البني، وحين تغمره في الحديد فأنت تعطيه اللون الأزرق، وهكذا. سنرى استخداماً مميزاً لهذه العملية على يد المخرج D.W. جريفيث في فيلمه الشهير The Birth of a Nation، والذي تم إنتاجه عام 1915 مستخدماً أسلوب التنتينج بأكثر من طريقة داخل الفيلم. اللون الأزرق الداكن للمشاهد الليلية، واللون الذهبي ليعطي ضوء النهار، أما اللون الأحمر فهو لمشاهد الحرائق ومشاعر الخوف والرعب. بعد ذلك جاءت المرحلة الثالثة لتلوين الفيلم خلال التصوير بطريقة مبتكرة، وذلك بوضع فلتر أو مرشح ضوئي ملون أحمر أو أخضر أمام العدسة، ووضع اللون الآخر أمام آلة العرض لتعطينا الانطباع بأن الصورة ملونة عبر مزج اللونين معاً، لتبقى مشكلة غياب اللون الأزرق ويتم حلها بعد عدة محاولات اكتمل بها نجاح تقنية التكنيكولر. قامت هذه التقنية على التقاط المشهد 3 مرات بنفس العدسة، كل مرة بأحد الألوان الثلاثة أحمر، أخضر، أزرق، ويتم فيما بعد مزج النسخ الثلاثة الملونة لنفس اللقطة لتعطينا في النهاية مشهداً بالألوان الطبيعية،
قبل أن يغدو هذا التطور جزءاً من الماضي بعد أن تواصلت رحلة السينما مع الألوان. We've got to get away. We've got to run away. بعكس الشائع، لم يكن فيلم The Wizard of Oz الذي أنتج عام 1935 أول فيلم يستخدم تقنية التكنيكولر، لكنه كان الأكثر تأثيراً في جمهور السينما بسبب طريقته في استخدام الألوان ونجاحه في تحويل كتاب الأطفال الشهير The Wonderful Wizard of Oz إلى واحد من أعظم الأفلام في تاريخ السينما. تسألون أين الألوان؟ كان الفيلم ذكياً بحيث جعل انتقال دوروثي من عالمها الواقعي إلى عالم أوز الساحر نقلة من عالم الأبيض والأسود إلى عالم الألوان. سأريكم. في هذا المشهد تخرج البطلة دوروثي من عالمها الواقعي بالأبيض والأسود وتفتح الباب لتجد نفسها في عالم ملون مليء بالغرائب، وهو عالم أوز الساحر. وحين تقاسم الفيلم جوائز الأوسكار في عام إنتاجه مع فيلم Gone with the Wind، بدا ذلك إعلاناً عن عصر جديد للسينما مع الألوان وذهاب زمن الأبيض والأسود مع الريح. Follow the yellow brick road. Follow the yellow. Now which way do we go? Pardon me. That way is a very nice way. حرص المستشارون الفنيون للفيلم على أدق التفاصيل لتحقيق صورة مبهرة، ففي النص الأصلي كان حذاء دوروثي فضياً، لكنهم أصروا على تحويله للون الياقوتي ليبرز على الشاشة أكثر، ويصبح ذلك الحذاء أيقونة سينمائية مثل باقي عناصر وشخصيات الفيلم. Like a bird from these prison walls I'll fly out. مع التطور المستمر لتقنيات تلوين الأفلام، تخلصت السينما من إشراف مستشاري شركة تكنيكولر بفضل شركة كوداك وبدائلها الأقل تكلفة والأسهل استخداماً، حتى تغير كل شيء في عام 2000 على يد الكمبيوتر لتدخل السينما مرحلتها الرابعة في التلوين، وهي مرحلة ما زالت مستمرة حتى الآن. في عام 2000 قام لأول مرة فيلم أو براذر وراذو للأخوين جول أند إيثان كوين بتصحيح الألوان بالتقنية الرقمية لإعطاء الفيلم أجواء خريفية تناسب مضمونه وفترته التاريخية. ولكي يتم ذلك بشكل دقيق عبر الكمبيوتر، كان لابد أولاً من تحويل النيجاتيف المصور عبر معدات خاصة إلى نسخة رقمية. ليصل الأخوان كوين إلى نتيجة مرضية، تمت مراعاة الكثير من التفاصيل خلال التصوير، فمشهد المطاردة بالسيارة تم تصويره خلال 15 يوماً في أوقات مختلفة من النهار وفي أجواء مختلفة، لكن اللقطات ظهرت وكأنها وحدة متجانسة بفضل تصحيح الألوان. ونجح مدير التصوير روجر ديكنز مع فريق عمله في تحقيق رغبة الأخوين في نقل المشاهد إلى عام 1937 في ريف الميسيسيبي. Is this a road to Itabena? It was off-season, and by that time decidedly out of fashion, and it had already begun its descent into shabbiness. مع هذا التطور السريع، تطلب الأمر عامين فقط ليصدر أول فيلم ملون بالكامل بشكل رقمي، وهو سلام دوغ مليونير، ليبدأ تصحيح الألوان بالكامل عبر الكمبيوتر،
ويتاح للسينما فرصة تقديم أفلام تلعب فيها الألوان دورا محوريا. على سبيل المثال في هذا الفيلم The Grand Budapest Hotel، حيث استخدم المخرج ويس أندرسون الألوان بشكل فريد للتعبير عن 3 فترات زمنية مختلفة تدور فيها أحداث الفيلم. في هذا المشهد مثلاً نرى اللقاء الأول بين الفتى زيرو مصطفى ومدير الفندق غوستاف، وتبدأ ألوان الملابس والديكور في تشكيل علامة بصرية مميزة للحكاية في هذه الفترة، قبل أن تتغير حين ننتقل إلى فترة زمنية مختلفة. ليكشف الفيلم عن الإمكانية المدهشة للعب بالألوان على شاشة السينما بفضل الكمبيوتر وقدراته. Experience. Hotel Kinski kitchen boy, 6 months. Hotel Berlitz, mop and broom boy, 3 months. Before that, I was a skillet scrubber. Experience 0. ناتالي كالموس. لا أظن أنكم سمعتم عن هذا الاسم من قبل، مع أنه ظل مكتوباً في نهاية كل فيلم ملون صنع في الولايات المتحدة وبريطانيا قبل بداية الخمسينيات. كانت ناتالي قد قامت مع زوجها هربرت في عام 1912 بتطوير نسخة أولى من تقنية التكنيكولر، قبل أن تصبح هذه التقنية فيما بعد شركة بنفس الاسم. كانت تقنية التكنيكولر تتطلب مجهوداً كبيراً خلال التصوير ومعدات ضخمة تصدر أصواتاً مزعجة، وكانت ناتالي الشغوفة بعملها حريصة على وجودها الدائم في الاستوديوهات قبل وأثناء التصوير، مما شكل إزعاجاً كبيراً لمخرجي الأفلام، فقدموا شكاوى للاستوديوهات ضد ناتالي لأنها تعيق حركة التصوير بملاحظاتها المستمرة على سير العمل. شاركت ناتالي في أكثر من 500 عمل ملون في فترة صعود الشركة، واشتهرت دائماً بحرصها الشديد على خروج كل فيلم على أكمل وجه، لكن إخلاصها لم يجعلها محبوبة، واجتهادها لم يمنع زحف التطور، خصوصاً مع دخول شركة كوداك إلى سوق السينما. ما أقوم بصنعه الآن يشبه ما فكر فيه أحد رواد السينما العربية سنة 1946، حيث قرر المخرج محمد كريم أثناء إخراجه لفيلم لست ملاكاً من بطولة المطرب المشهور محمد عبد الوهاب أن يستخدم الألوان على الشاشة للمرة الأولى. ولأن تجربة الألوان كانت ما تزال جديدة وصعبة ومكلفة، فقد قرر استخدامها في تقديم أغنية عمري ما هنسى يوم الاثنين فقط ملونة في الفيلم. ولكن للأسف ضاعت النسخة الملونة من الأغنية ولم يتبقى غير الأبيض والأسود. أنا كنت متأكدة إنك رح تفشل، بس صراحة مستواك بالفشل هو اللي فاجأني. قلت لك من قبل ما تجرب شيء منك متأكد منه. أصل صعب يعني أقدم ولون في نفس الوقت، خلص اللي في إيدي وهرجع والمحل يكون أحسن من الأول. طيب شو خص الجمهور يتراجعوا لأيام الأبيض والأسود؟ أنا رح حل المشكلة بس كرمالهم. يلا كمل الفقرة، ما في وقت. وبعد 4 سنوات حاولت السينما العربية مواجهة الأفلام الأجنبية الملونة. في سنة 1951 أنتجت السودان أول فيلم ملون، كان غنائياً بعنوان الخرطوم للمطرب حسن عطية، وحقق نجاحاً كبيراً. توالت المحاولات العربية لتسويق الأفلام باستخدام عبارة بالألوان الطبيعية، فكان فيلم مرحباً أيها الحب في لبنان سنة 1962. 5 ليرات بس. وفيلم عقد اللولو في سوريا سنة 64 هي التي أذابتني شوقاً وحباً شماً. ولحقت الجزائر بالقائمة في عام 69 بفيلم الخارجون عن القانون. وفي سنة 1976 أنتجت الكويت فيلم الصمت. بسبب ارتفاع تكلفة تلوين الأفلام وقلة الصناع المحليين المتمكنين، كان السفر للخارج لتلوين الأفلام هو الحل، رغم أن التجارب لم تكن دائما مضمونة. المطرب المعروف محمد فوزي حاول تلوين فيلميه الحب في خطر ونهاية قصة في فرنسا عام 51،
لكن النسخ الملونة احترقت وبقيت الأبيض والأسود، ليتأخر انتشار الأفلام الملونة في السينما العربية إلى أن أصبح إنتاجها أسهل من ذي قبل. في فيلم القاهرة 30 أطلق المخرج الكبير صلاح أبو سيف تجربة استخدام الألوان لغرض فني يخص دراما الفيلم، لإظهار الفرق بين طبقتين مختلفتين من المجتمع، ليتكرر استخدام الألوان بشكل فني في أفلام قليلة مثل أحلى الأوقات، حيث نتحول من الألوان إلى الأبيض والأسود لاستعادة ذكرى من الماضي، أو تغيير اللون ليصبح باهتاً لنفس السبب في فيلم ملاكي اسكندرية، أو يتم صناعة فيلم كامل بالأبيض والأسود لسبب فني مثل فيلم ناصر 56، أو يتم ربط اللون بالزمن مثل فيلم ديكور، ليبقى الاستخدام الأمثل للألوان في السينما العربية في فيلم المومياء لشادي عبد السلام، حيث تم عمل تصميم لوني وبصري قبل تصوير الفيلم، مما أعطى الفيلم مكانة فنية خاصة. وده ألونه إزاي ده؟ أنا آسف استريح ثواني وراجعلك. يا ريتها موت، مش عايزين مشاكل. أنا اسمي فادي ملك، وأنا بشتغل فيلم كولورست. في أفلام عملتها من الأفلام اللي بحبها جدا، في فيلم اسمه أسماء هو فيلم مصري، في فيلم تاني اسمه 678. ومن الأفلام الأجنبية اللي اشتغلت فيها كان سلسلة تيكن 2 تيكن 3. كيف بتنقي الألوان اللي بتعطي انطباع معين عند الناس؟ الألوان ليها تأثير على الذهن بتاع البني آدم. إن الصورة تكون دارك مثلا، صورة غامقة، أو إن يكون في لون أزرق كتير، بيديكي إيحاء إنه أنت مش مستريحة، أو إنه في حاجة مش كويسة هتحصل في المشهد اللي بعديه. المتفرج ما بيكونش مستوعب تأثير اللون عليه، لكن هو بالعقل الباطن بالظبط. برافو عليك. طيب شو هي أنواع الكولر باليتس وكيف تستخدموها عادة بالتلوين؟ color palettes مرتبطة بمخزون الذكريات بتاعنا. يعني احنا لو كنا موجودين مثلا في مكان ما واحنا صغيرين، والمكان ده ليه ألوان لون أزرق سماوي مثلا وأبيض، والذكريات دي ذكريات حلوة، لو اتفرجتي على حاجة فيها نفس الكولر باليت دي هتحسي بأحاسيس مرتبطة كنتي حاساها في نفس الوقت كنت رح يرجع لنا الشعور. مظبوط exactly. في أنواع كتيرة من الكولر باليتس، بس أشهر نوعين هو اختيار ألوان قريبة من بعض في اللي احنا بنقول عليه الكولر ويل، زي الأصفر والأورنج والأحمر والأخضر، أو إنه نختار ألوان عكس بعض زي الأصفر والأزرق. الألوان زي الأصفر والأورنج والأحمر احنا بنطلق عليهم كلمة warm colors. والألوان اللي زي الساين جرين البلو الماجنتا هي ألوان cold colors. طيب بالنسبة لفيلم أسماء، خبرنا كيف اشتغلت عليه بالنسبة للتلوين. يعني معايا بسم الله ما شاء الله حبيبة في ثانوي ما شاء الله. الفيلم فيه أحداث بينقل بين نوعين من الأحداث الحياتية الطبيعية اللي بتحصل للشخصية اللي اسمها أسماء، والسبورت جروب اللي هي بتروح تقابل فيها الناس ويتكلموا عن المرض اللي عندها، وكل واحد يحكي قصته. فلأنه المفروض إنه سبورت جروب هو أكتر مكان ترتاح فيه ويكون وورم بالنسبة لها وتقدر تطلع فيه، فاخترنا إنه الباليت بتاعة المكان ده تكون كلها وورم باليت، عشان الشخص اللي بيتفرج يحس إنه هو بيتفرج على مكان هو مرتاح فيه، لونه طبيعي، شكله طبيعي. وفي نفس الوقت لأنه كل الناس دي عندها مقاسي، قررنا إن احنا نخلي السين ده غامق شوية على الوشوش، فلما يكون الشخص بيتفرج مش هيبقى شايف الوش بالظبط، فبيديله إحساسين متناقضين في نفس الوقت. إحساس إنه هو مكان مريح، وفي نفس الوقت إحساسه إنه لا، هو على قد ما هو مكان مريح في حاجة مش طبيعية في المكان ده. دي الباليت المختلفة اللي استخدمناها في فيلم أسماء للحياة اليومية، وبيغلب عليها لون الأزرق سواء في الأرت دايركشن، سواء الفرنتشر الكنبة أو الحيطان، حتى هدومها، لأنه بيديكي إحساس عدم الراحة. دي نقطة. تاني نقطة إنه هي درجات من الألوان كلها شبه بعض، وده بينقلك وانتي بتتفرجي إنه البني آدم ده حياته ما فيهاش حاجة مختلفة. حياته بدائية جدا، روتينية جدا، كلها شبه بعض وكلها معاناة. ده واحد من السينز المهمة جدا اللي اشتغلنا عليها كتير برضو. السين ده كانت أسماء بتشتغل في مكان معين، ولما الناس اللي بيشتغلوا معاها عرفوا إنه عندها مرض الإيدز،
كلموها وقالوا لها ان انت لازم تسيب الشغل، وقدام كل زمايلها المديره بتاعتها قالت لها انه احنا هنسال الناس لو هم اوكي ولا لا ان انت تشتغلي معاهم، وكل الناس قالت لا. احنا والزملاء لمينا لك المبلغ ده علشان يسند معاكي لحد يا ست لما ربنا يفرجها عليك. موقف محرج يعني كانت. موقف محرج. كنا بنهتم انه عينين اسماء اوقات كتيره جدا ما يكونش فيها اي لمعه خالص، ففي كتير في السينز اللي زي دي كنا بنحاول نغمق عينيها عشان يديكي احساس انه الشخص ده ميت من جوه، انه بيعاني لوحده من جوه، وده بينعكس على نظرته لكل حاجه حواليه. ده الزمن تاني في حياه اسماء، هو الماضي بتاعها. أسماء كانت بتحب شخص وارتبطت بشخص، فبيرجع بالوقت الأسماء وهي أصغر إلى الذكريات السعيدة. وهنا بنرجع ننقل على باليت تانية، باليت فيها أصفر كتير، فيها سعادة كتير، لأنه بينقلك إحساس الذكريات اللي هي بتشوفه. فاختيار الألوان كلها، اللون الأصفر، اللون الأحمر، اللون البرتقاني، اللون الأبيض، كل الباليتس دي بتنقلك مشاعر بالدفء، صح، واحساس انه المكان ده حلو، المكان ده منور، المكان ده بيدخلي احساس بالسعاده. يعتبر المخرج الإنجليزي ألفريد هيتشكوك من أكثر المخرجين قدرة على استخدام الألوان في أفلامه للتعبير عن مشاعر وأفكار الشخصيات. أشهر مثال هو استخدامه للألوان في فيلم فيرتيغو عام 1958. يخصص هيتشكوك لبطل فيلمه سكوتي اللونين الأحمر والبني. نرى ذلك في ملابسه وأثاث منزله والباب الأحمر المميز لشقته. أما خطيبته السابقة ماج فنميزها منذ بداية الفيلم باللون الأصفر في ملابسها وحوائط منزلها وأثاثه. أما الشخصية المحورية الأخرى في الفيلم مادلين أو جودي فنراها باللون الأخضر. في مشهد ظهورها الأول في الفيلم وفي محيط أحمر بالكامل نراها ترتدي زياً أخضر يجعلها بارزة بين الحضور. تتحرك بسيارة خضراء وفي مشاهدها يحيطها اللون الأخضر دائماً في الحديقة أو حتى عندما تلقي بنفسها في النهر. وبين اللونين الأحمر المخصص لسكوتي والأخضر المخصص لمادلين أو جودي تدور أحداث الفيلم. Could I ask you a couple of questions? What for? Who are you? My name's John Ferguson. Some kind of Gallipo? لكن عندما يقع سكوتي في حب مادلين نراه يتخلى عن لونه المفضل ويرتدي الأخضر، بينما ترتدي ماج اللون الأحمر لونه المفضل لتعلن له عن محبتها الباقية دائماً. ويترك لنا هيتشكوك أن نستنتج أن اللون الأحمر لون سكوتي المفضل في الفيلم كان لون الخوف وهواجس الحب. أما الأخضر لون مادلين أو جودي المفضل فقد كان علامة على شخصيتها الشبحية والبعيدة عن الحقيقة. ليضرب هيتشكوك بما قدمه في فيلمه مثلاً فنياً عظيماً على استخدام الألوان بشكل درامي وفني ملهم. يعني مين اللي اختار أسماء الألوان؟ مين بفوت براسها هالأسئلة الغريبة؟ يعني مثلا هاد ليه سموه أصفر؟ ليه ما سموه شمسي أو موزي؟ العالم اتفق تسميه أصفر مثل ما نحن اتفقنا نسميكي سلمى. وليه أنا أخذ برأي الناس؟ ليه ما كل واحد يسمي لونه بنفسه؟ يبدو أن الموضوع سيطول مع سلمى، فلا داعي لتعطيلكم أكثر. لنتمنى فقط أن تدور عجلة التطور وتقنع سلمى بأهمية الألوان، مثل ما اقتنع من قبل فنانون رأوا أن العالم لا يصح أن نراه على الشاشة إلا بالأبيض والأسود، ثم نجحوا في رؤية جماله على الشاشة بالألوان. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء.